بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وصل عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خذ بيدي شيئا لله يا حضرة سلطان شيخ سيد عبد القادر جيلاني المدد. خذ بيدي شيئا لله يا حضرة سلطان شيخ سيد عبد القادر جيلاني المدد. خذ بيدي شيئا لله يا حضرة سلطان شيخ سيد عبد القادر جيلاني المدد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك
الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. يا باقي أنت الباقي يا باقي أنت الباقي يا باقي أنت الباقي يا كافي أنت الكافي يا كافي أنت الكافي يا كافي أنت الكافي يا شافي أنت الشافي يا شافي أنت الشافي يا شافي أنت الشافي يا هادي أنت الهادي يا هادي أنت الهادي يا هادي أنت الهادي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ذا الشاء محي الدين مشكل كشا بالخير يا ذا الشاء محي الدين مشكل كشا بالخير يا حضرة شاه محي الدين مشكل كشا بالخير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ذا الغوث أغثنا بإذن الله يا ذا الغوث أغثنا بإذن الله يا ذا الغوث أغثنا بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار. سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار. سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار. بسم الله الرحمن الرحيم. إمداد كن إمداد كن أزرا جو غم آزاد كن درگینو دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر امداد کن امداد کن ازرا جو غم آزاد کن درگینو دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر امداد کن امداد کن ازرا جو غم آزاد کن درگینو دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله يا شيخ سيد عبد القادر شيئا لله. بسم الله الرحمن الرحيم. مشكلاتي بعدد دار ما شيئا لله غوث اعظم پیر ما. مشكلاتي بعدد دار ما شيئا لله غوث اعظم پیر ما. مشكلاتي بعدد دار ما شيئا لله غوث اعظم پیر ما. بسم الله الرحمن الرحيم. ما هما محتاج تو حاجت روا المدد يا غوث اعظم سيدا. ما هما محتاج تو حاجت روا المدد يا غوث اعظم سيدا. ما هما محتاج تو حاجت روا المدد يا غوث اعظم سيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. خذ يدي يا شاه جيلا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي. خذ يدي يا شاه جيلا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي. خذ يدي يا شاه جيلا خذ يدي شيئا لله أنت نور الأحمدي. بسم الله الرحمن الرحيم. وقت امداد یا شہ بغداد رسم فریاد یا شہ بغداد. وقت امداد یا شہ بغداد رسم فریاد یا شہ بغداد. وقت امداد یا شہ بغداد رسم فریاد یا شہ بغداد. اللهم صل على سيدنا ومولانا
على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا